شوفوا هاد السيد مسكين جراو عليه من السبيطار ولاحوه في الزنقة، هو مهرس من رجليه. ها هو مسكين خرجوه من السبيطار. الرشوة. اش وقع عليك؟ اش وقع عليك؟ المهم جيت الكوادري هنا اللي سميتو المستشفى، جابتني l'ambulance دخلتني، داروا لي الاكسجين، داروا لي الاكسجين. جا الطبيب، شكرا على الاطباء، جوج الاطباء اللي جايين عندي استقبلوني بحال هكا، داروا لي من الحالة ديالي. جا واحد ال sécurité وخرجني من الداخل ومرمقني بجوج تصرفيقات وهرس لي العكاكز، كانوا مهرسين وكملوهم، وها هما في الباب تنملاحوا. ودار لي مرتي، قال لك سير فين. واخا، اش تطلب انت من انا السلطات؟ المطلوب ديالي من السيد الوزير الصحة يشوف هذا الشيء اللي تيوقع مباشرة. انا رجلي مقسومة، انا رجلي ايه صافي، خليها خليها. مقسومة. خليها مسكين، خليها خليها. مقسومة مقسومه. بغيت حقي، انا مغربي بحالكم، انا مغربي وانا مغربي بحالكم، وانا مزوج اخوتي. واخا انت وانا مزوج شحال هادشي 15 كيلومتر ولا 10 كيلومتر هايدا انت العمالة فين غنمشي؟ هاد ال sécurité خرج ليا، خرج ليا، بغى حيد ليه الطبيب اللي برا، قال له والله ما يدور هذا، وهزني في الكريته ودار لي هكا ودفعني وضرب لي رجلي مع الحيط. وعيب وعار، وانا مزاوق فيكم المغاربة، انا مزاوق فيكم المغاربة حقيقيين. واخا انا مزاوق، انا مزاوق اخوتي، انا مزاوق، انا مزاوق باغي رجلي، وانا مزاوق، وانا مزاوق فيكم، وانا مزاوق المغاربة. الله يعفو انا عليك أخويا، مزاوق. الله يعفو عليك. انا مزاوق، انا مزاوق يا احتراماتي ليكم، انا مزاوق، انا مزاوق، انا مزاوق، ما باغي حتى حاجة. مسكين أنا الظلم مزاوق. جراو عليه مسكين من السبيطار ومهرس من رجليه. وانا مزاوق، وانا مزاوق ها؟ فيكم المغاربة. جابتو l'ambulance حتى للسبيطار وما باش أنا يقبلوه مزاوق فيكم وجراو عليه المغاربة. والسيد انا مهرس. مزاوق فيكم، انا مزاوق. هاد الفيديو غادي نلوحو ان شاء الله انا مزاوق. في يوتيوب. انا مزاوق، انا اش اليوم، مزاوق. اش اليوم في التاريخ هاد ميغا صح التاريخ. انا مزاوق فيكم.